قضية انك تبي تختزل المناصب، وهذا ضرب الوحدة الوطنية وضرب الهوية الوطنية. شنو زود هذا ابو مادة اولى ياخذ منصب وانت ما تاخذ منصب؟ اذا واحد ما هو جنسية اولى ومستحق وكفاءة ان يكون في هذا المكان، في نفس عنصري انه مستفيد استفادة شخصية وقاعد يدعم هذا التوجه، واعتقد ان هذا المجموعة اللي راح نتصدى له لا يعتقدون ان راح نقعد مكتوفين الايدي من هذا الموضوع، لا راح نتصدى لهم سواء وصلنا البرلمان او في عملنا السياسي. ان تفرق الكويتيين في استلام المناصب سواء بالنيابه للضباط على اساس هذا جنسيه اولى وهذا جنسيه ثانيه، هذول كل ابوهم على اختلاف مواد الجنسيه كلهم كويتيين ابناء الوطن اللي يثبت كفاءته يستحق بعيدا عن رقم الجنسيه.